السلام عليكم، معكم رشدي مهدي. ان شاء الله اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد الباكيج تري اوتيل، هو انسيت سافيدير انفيرس سيت جينيراتور. شنو هاد الباكيج؟ هو واحد جينيراتور ديال لي سيدر بازي على واحد لاطابل كاينه في لاباز دوني، وهاد لاطابل خصها تكون عامره بلي دوني. نشوفو لو كان نورمال اللي كاين عندنا في لارافيل. فيا لارافيل اون بو كريي دي سيدر وكنعمروهم سافيدير بلي دوني مانيوالمون، وكنحتاجوهم ملي كنبغي نمونطي فهمتي لاباز دوني ولا ملي كندير فهمتي المايغريشن ديالي. دابا لو كا لانفيرس هو مثلا فهمتي جو سي با عندي ان فورميلار وكنعمر فيه اليوزرز وهادشي اون لوكال. ملي عمرت هادوك لي دوني مثلا ديال اليوزرز ما بغيتهمش يضيعوا ليا، دونك سي بوغ سا كيجي الباكيج هنا. الدور ديال الباكيج هو كي انفيرسي ليا. دونك عندي لي دوني ديجا انا اجوتيتهم فيا ان فورميلار ولا فهمتي جو سي با، وبغيت نردهم في السيدر فهمتي نحتفظ بهم فهمتي جو سي با، نقدر ناجوتي ان شون ولا شي حاجه. هنا كيجي هادي لوتيليتي ديال هاد الباكيج. دونك غنديرو ان بتي اكزومبل pour l'installer via Composer. انا ديجا خدام لارافيل هوم سيت، دونك جي جينيري واحد البروجي فيرج لارافيل 8 ماشي سميتو لارافيل 8. غادي نمشي لافيدي كوموند هنا، نمشي هنايا في لا ماشين فيرتويال ديالي هوم سيت، كومبوزر ماشي ريكوير. انا ما غنديرهاش باسكو ديجا درتها انا ديجا انا درتها. دونك بالنسبه لي فيرسيون جداد كومبوزر ماشي ريكوير ديريكتومون سميت الباكيج. بالنسبه لي فيرسيون اللي قبل 5.3 الكا. دونك فيريفيو هنايا الكونفيغ. بيان سور ماشي لي فيرسيون ما فوق 5.4 راه كيتانستالي ديريكتومون، كيتاجوتي هنايا وهذا. اي فوالا. دونك غنديرو ان بتي اكزومبل. دونك غادي نمشي قبل ما ندير ان اكزومبل غنمشي نكري لا باز دوني ديالي. دونك انا سميتها لارافيل 8 دي في. دونك هوم ستيت نسمي لا باز غادي نمشي افون سا غادي نمشي للسيدر داتا باز. فوالا في الدوسي سيدرز كاين غير هاد الفيشي هذا. غادي نحاول نجينيري واحد نديرو تقريبا 20 ديال اليوزرز. هنا ندير باش اتصال pour la première fois ما غنديروش فريش. فوالا دونك هو عطاني 20 ديال الوتيليزاتور. دابا ايماجينو عندي ان فورميلار وكنعمر منه وبغيت هادوك لي دوني ما بغيتهمش يمشيو. باش نعاود عاوتاني نعمر الفورميلار بغيت هاد لي دوني هادو نصوفكارديهم في واحد السيدر باش اشاك فوا ملي ندير بي اش بي ارتيسان مايغريت نمشي نمونطي لي دوني ديالي نمشي في لاطابل يوزرز ولا في اي طابل. هنا كيجي الدور هاد الباكيج هذا. دونك بوغ فيغ سا بوغ جينيري واحد السيدر كنديرو بي اش بي ارتيسان، كنديرو ايساد سميت لاطابل سي يوزرز. الا كان عندي طابل وحده اخرى غنسميها باغ اكزومبل. الا عندي طابل سيرفيس غندير سيرفيس، طابل وحده اخرى جو نسي با رولز ايتترا. واخا انا جو بريفير ديرو طابل. دونك هذا غادي ندير اونطري كليا هيا فيها لي دوني كاملين. نقدر باغ اكزومبل اي بور لو تيست سيبريمي هذا et au lieu de faire ça et bien sûr تيكري ليا الكود ديريكتومون فهمتي اوتوماتيك في le fichier database سيدر.
هاد المرة خصني ندير فريش. وي فوالا. إلا بغيت فهمتي نقدر نفورسي باغ اكزومبل هنايا، باغ اكزومبل زدت شي حاجة جو نسي با شتي تيقول ليا واش بغيتي دير اوفررايد. ندير اوفررايد. دابا نوريكم لي بوسيبيتي لي كاينين في هاد الباكيج. هنايا نقدر ندير ليه بحال هكا باش بلا ما يعطيني نمشي نفورسي عليه باش اوفررايدي نمشي الفيشي. une autre option, clean ça veut dire supprimer le fichier. Donc est-ce que supprimer, ok, out. Voilà. Voilà les mêmes données. Là on va comme quelques options. نمشي force هنايا داب اوتو كلين اللي وريتكم. هنايا الا بغيتو مثلا عندكم دو باز دو دوني دونك تقدروا تسبيسيفيو هنايا ماشي لو نون ديال باز دوني. هنا الماكس باغ اكزومبل غادي نديروها هنا تيري ماكس نديرو مثلا 10. بغيت غير 10 ديال لي دوني. فوالا هو 10 ديال لي دوني. كاين دوطخ اوبسيون تشانك سايز بالنسبه الى كان شي فيشي كبير باغلون ماشي هنا تشانك سايز. هنا بالنسبه الى كان ماشي داتاباز ولا لا طابل عامره بزاف هنا كيجيب 10 ب10 كي انسالي باردون ماشي 100 فوالا ايتترا. دونك كاينين بليزيور اوبسيون يقدروا يكونوا اوتيل فهمتي بور فو. فوالا جيسبر كو توتوريال فهمتيني يكون تري اوتيل. وان شاء الله رونديفو ا نوتر فيديو ان شاء الله.